بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد أحبابنا الكرام، لقاء متجدد مع حضراتكم. النهارده تعالى نحكي قصة من القصص الجميلة واللي تبعث على الإيجابية والروح الحلوة والناس تعمل خير. وأنا دايما حضراتكم تلاحظوا اللي يرجع للفيديوهات القديمة إن أنا بحاول أركز دايما على الحاجات الإيجابية اللي ترجعنا لإنسانيتنا، الإنسان اللي جوانا أنا بدور عليه. تقدروا تقولوا إن أنا ببحث عن الإنسان اللي جوه كل واحد فينا. قصتنا النهارده عشان ما اطولش على حضراتكم قصة امرأة غنية جدا خرجت في مرة في مشوار من المشاوير، فابتدت تتحرك من مكان لمكان. فجأة لقت نفسها في مكان نائي والمطر نزل وخلاص وبقت لوحدها ومش عارفة تعمل ايه، وكانت سيدة ثرية جدا واضح عليها الثراء. وقفت في مكان مظلم والدنيا ضلمة. المهم الست دي وهي واقفة منتظرة أي سيارة تيجي، فجأة لقت عربية شكلها قديم متهالكة، واحد وقف لها شكله يعني فقير كده وشكله غلبان، قال لها حضرتك اتفضلي أنا هوصلك أي حتة أنت عاوزة تروحيها. الست طبعا خافت جدا وقالت هيطمع فيا، أنا واضح إن أنا معايا فلوس، واضح إن أنا غنية. فقلقت لكن قالت إيه، يلا أنا هركب معاه. ركبت معاه. أول ما ركبت لاحظت إن هو باصص في الأرض، باصص على تابلو العربية، مش باصص لها خالص. قال لها حضرتك أنا سائق أجرة ودي سيارتي، شوفي حضرتك عاوزة تروحي فين. قالت له أنا رايحة للبلدة اللي قادمة اللي بعد كده، يا ريت توصلني معاك. وصلها. الراجل لاحظت انه مؤدب جدا مهذب جدا، ما اتكلمش وما بصلهاش، حمدت ربنا ونوت في سرها انها تديله اجرته مضاعفه ايا كان المبلغ اللي هيطلبه لان ده سائق اجره. وصل بيها الراجل للبلده المجاوره. اول ما وصل شافت كافي كده قريب، قالت له خلاص نزلني هنا انا كده كويس، اجرتك كام؟ قال لها حضرتك انا ما باخدش اجره. قالت له ايه انت مش سائق تاكسي؟ قال لها انا خلاص اشتغلت النهارده وانا كده كده كنت راجع على بيتي، اجرتي الوحيده ان حضرتك تساعدي اي حد تلاقيه زي انا ما ساعدت حضرتك. ايه الناس دي؟ مبدأ عظيم جدا وراجل عظيم جدا فعلا، نرفع له كلنا القبعة. الست نزلت ودخلت الكافي ده. اول ما دخلت لقيت النادلة او الست اللي بتقف في الكافي واضح عليها الشحوب والتعب الشديد، وكمان كان واضح انها حامل. فقالت لها انت مالك في إيه؟ قالت لها انا مجهده جدا لكن لازم اشتغل عشان اوفر مصاريف عمليه الولاده وعشان اوفر اكل لاولادي لان جوزي برضو بيتعب جدا وانا لازم اتعب معاه واحنا في تعاون بينا وما الى ذلك. المهم الست طلبت حاجة شربتها وكلتها وادت لها ورقة نقدية تساوي 10 أضعاف ثمن اللي هي أكلته وشربته، وقالت لها روحي الكاشير بعد إذنك حاسبيه وهاتي لي الباقي. راحت النادلة للكاشير جابت الباقي ورجعت لقت الكرسي اللي كانت قاعدة عليه الست فاضي، ولقت فيه كارت صغير مكتوب عليه الباقي كله عشانك عشان خاطر أولادك، ولو سمحتي اقلبي طاولة وهتلاقي تحت مبلغ كمان ده عشان خاطر الولادة. النادلة ما صدقتش نفسها، بص لقت معاها قد 10 أضعاف اللي الست أكلته أو شربته، ولقت مبلغ يساوي الراتب بتاعها لمدة 6 شهور من العمل ويكفي لعملية الولادة. الست طبعا النادلة فرحت جدا، استأذنت من صاحب العمل قالت له أنا مش هقدر أكمل النهاردة شغل، جريت على البيت. طبعا أكيد توقعنا إن الراجل جوزها اللي في البيت هو سواق الأجرة اللي أخد الست، وقالت له تخيل حصل كذا كذا. في كلام كتير ممكن يتقال بس أحلى كلام ممكن أقوله قول الله عز وجل هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. شوف الراجل عمل إيه وهو في مسيس الحاجة، فكانت النتيجة أضعاف مضاعفة. أحسن يحسن إليك، أنفق ينفق عليك. أتمنى تكون الرسالة وصلت، أتمنى تكون دخلت قلوبنا كلنا. أترككم في رعاية الله وأمنه. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.